إن الحمد لله الذي لا يرجى لكشف الشدائد إلا هو ولا يدعى لرفع المكائد إلا هو وما مراد العاشقين في الدارين إلا هو وما مطلوب الواصلين في الكونين إلا هو المخلوق كلهم ضعفاء لا قوي إلا هو والناس كلهم فقراء لا غني إلا هو لا واجد ولا ماجد إلا هو لا حاضر ولا ناصر إلا هو موسى على الطور حين ناداه قال لا إله إلا هو ويونس في بطن الحوت حين ناداه قال لا إله إلا هو وإبراهيم في نار الحريق حين ناداه قال لا إله إلا هو ويوسف في قعر البئر حين ناداه قال لا إله إلا هو ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله فيا أيها الناس اعلموا أن الدنيا دائرة ولذتها فانية وداعتها باقية وحاصلها فوت وآخرها موت يا أيها الإخوة بدن ضعيف وسفر طويل وزاد قليل وبحر عميق والنار حريق والصراط دقيق والميزان عديل والقيامة قريب والمنادي جبريل والحاكم رب جليل ويقول الجنة وعدي ويقول النار أهدي ويقول الكعبة زواري ويقول آدم صفي الله يوم القيامة يا رب نفسي ويقول نوح نجيب الله يوم القيامة يا رب نفسي ويقول إبراهيم خليل الله يوم القيامة يا رب نفسي ويقول إسماعيل ذبيح الله يوم القيامة يا رب نفسي ويقول يوسف صديق الله يوم القيامة يا رب نفسي ويقول داود خليفة الله يوم القيامة يا رب نفسي ويقول سليمان صاحب المملكة يوم القيامة
يا رب نفسي يا رب نفسي. ويقول موسى كليم الله يوم القيامة يا رب نفسي يا رب نفسي. ويقول عيسى روح الله يوم القيامة يا رب نفسي يا رب نفسي. ويقول رسولنا ونبينا وهادينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم يوم القيامة يا رب أمتي يا رب أمتي. ويقول الجليل الجبار جل جلاله أما نواله حبيبي حبيبي يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسوله من لا نبي بعده. أما بعد قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقصاهم علي وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة وحمزة أسد الله وأسد رسوله رضي الله عنهم أجمعين. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي ومن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم وخير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم المجرمين فانصرنا على القوم المشركين فانصرنا على القوم الظالمين. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. سفر کو درست کر لیجئے. جن حضرات کو نیچے جگہ نہ ملی ہو اوپر کے حصے میں چلے جائیں اور برائے مہربانی اپنے فارم بند کر لیں. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ. حی علی الصلاة حی علی الصلاة حی علی الفلاح